السلام عليكم، أهلا وسهلا بكم في أغرب مكان في العالم، مثلث برمودا. أبوكم خصوصي أبو ليلى اللي فقد على دورة الموانئ سنة 51 ما ماتش، حي يرزق. ما هو أصل الأسطورة وكيف اكتسبت كل هذا الغموض؟ مثلث برمودا والذي يعرف بمثلث الموت، جميعنا سمعنا بذلك المثلث السحري الذي يبتلع كل ما يدخله ولا يترك منه أي أثر. فما هي حقيقة هذا اللغز؟ هو فعلا انا اسمع عن ضرة المواني انها اختفت، طلعت من اسكندرية سنة 1951 واختفت في مثلث برمودا. قولوا ان المثلث ده فيه احتمال هناك، احتمال ان في فجوة زمنية، اي حاجة تعدي على المثلث ده لزمن تاني. في البداية أعزائي مشاهدين قناة من مكانك، دعونا نتعرف على هذا المثلث العجيب، والذي هو عبارة عن مساحة من الماء بين فلوريدا وبورتوريكو وبرمودا في الساحل الجنوب الشرقي للولايات المتحدة الأمريكية في المحيط الأطلسي. يدعي الكثير من الناس أنها ذات قوة خارقة وشريرة يمكنها جعل السفن والناس والطائرات تختفي إلى الأبد. ما هو أصل أسطورة مثلث برمودا؟ مستعدين؟ بدأت القصة في عام 1945 عندما خرج 5 طيارين خبراء في طلعة جوية اعتيادية في يوم مشمس وجميل كما يفترض، قبل أن يضلوا الطريق ويفقدوا الاتصال بهم إلى غير رجعة. يذكر أن آخر ما ورد من الطيارين كان نداء استغاثة للقاعدة ثم لا شيء. أما مصطلح مثلث برمودا فيرجع أول ظهور له إلى عام 1964، لكنه أصبح واسع الانتشار عندما تنبأه المؤلف الأمريكي المهتم بالظواهر الخارقة تشارلز بيرليتز. هذا الكاتب كان يؤمن بوجود أطلانتس، وقام بشكل ما بربط وجودها بهذا المثلث في كتابه الشهير مثلث برمودا الذي نشر عام 1974. منذ ذلك الحين توالت آلاف المقالات والكتب لتتحدث عن هذه الظاهرة وتحيطها بالمزيد من الغموض والرعب في كل مرة. ما هي التفسيرات التي اقترحت لتفسير هذه الظاهرة؟ بنى البعض تفسيراته على ادعاءات بيرليتز، فادعوا أن أطلانتس موجودة تحت مثلث برمودا في قاع المحيط، ويقوم أهلها بإغراق السفن والطائرات باستخدام طاقة الكريستال التي يشتهرون بها. فيما فسرها آخرون بأن المنطقة مسكونة بالفضائيين الذين يخطفون البشر لإجراء تجارب شريرة عليهم. كما ذهب بعضهم لافتراضات شديدة الغرابة كوجود ثقب في نسيج الكون في تلك المنطقة يأخذ من يدخله إلى بعد موازٍ لا يمكن العودة منه. في الجانب الآخر تم اقتراح العديد من التفسيرات المبنية على ظواهر طبيعية كاندفاعات غاز الميثان القابل للاشتعال من قاع المحيط، واشتعاله بسبب البرق أو الشحنات الكهربائية، أو لعل السبب هو اضطراب الحقل المغناطيسي الأرضي أو تقلب التيارات البحرية. حتى هذه الافتراضات تحمل الكثير من الثغرات المنطقية لن نناقشها حاليا حتى نسأل السؤال الأهم: هل حقا هناك لغز؟ قبل محاولة تفسير أي ظاهرة يجب على الخبير طرح الأسئلة الصحيحة. هل مثلث برمودا حقا بهذه الخطورة؟ الصحفي الأمريكي لاري كوش طرح هذا السؤال آخذا على عاتقه التحقيق في قصص الاختفاء الغريبة التي نسبها بيرليتز وغيره إلى تلك المنطقة، ووجد القصة بالكامل قائمة على المغالطات
التحوير للأحداث وحتى الفبركة الصريحة في بعض الأحيان. وضح كوش في كتابه لغز مثلث برمودا تم حله أن معظم قصص الاختفاء الصحيحة في مثلث برمودا تم تناقلها بين الكتاب والصحفيين دون التحقق منها، رجوعا إلى بيرليتز كمصدر أساسي. ووجد أن بيرليتز قام بخداع العامة بإضفاء جانب من الغموض على حوادث عادية وإدراج أسماء حوادث حصلت خارج المنطقة المذكورة، بل وصل به الأمر إلى اختلاق قصص دون أي مصدر موثوق واستخدامها كدليل على صحة مزاعمه بدافع الشهرة وكسب المزيد من المال. من المستحيل أن تكتسب منطقة كل هذه الشهرة والسمعة الخطيرة دون أن يكون هناك شيء من الصحة خلفها، أليس كذلك؟ بالطبع لا، فالبشر بشكل عام يميلون لتصديق التفسيرات الخارقة ونظريات المؤامرة، ربما لأنها أكثر تشويقا أو لأنها تعطينا شعورا زائفا بالأهمية. لذلك دائما ما نجد من يميل لتصديق أكثر التفسيرات غرابة وتطرفا لأي ظاهرة طبيعية. بالعودة إلى البداية عام 1945، في الحقيقة كان الطيارون المفقودون مجرد مبتدئين ولا يملكون تلك الخبرة الكبيرة، إضافة لكون الطقس في ذلك اليوم أبعد ما يكون عن المشرق والجميل كما أشيع. وبالطبع فإن أهالي المفقودين سيميلون إلى نشر وتصديق إشاعة الظواهر الخارقة بدلا من الاعتراف بإمكانية وقوع أقاربهم في خطأ ما تسبب بفقدانهم. إضافة إلى ذلك فالمنطقة مكتظة جدا بالحركة الملاحية البحرية والجوية، لذلك من الطبيعي وقوع عدد أكبر من الحوادث فيها. بالرغم من ضخ الفكرة بشكل كامل علميا من قبل المختصين، ما يزال الكثير من الكتاب يصفون الأمر باللغز الغامض أو المستعصي. أغلب هؤلاء الكتاب من مؤلفي قصص التشويق المتهيمن بالمبيعات أكثر من نشر المعرفة. لذلك من غير المستبعد افتراض أن هذه الأسطورة ستبقى حية لفترة طويلة. المهم في الأمر أن نشكك في كل شيء ولا نقبل التفسيرات الخارقة مهما كانت مشوقة وجذابة. Have a nice time.